قصيدة وداعا إلى صاحب الجلالة الملك المعظم محمد السادس نصره الله من إقليم توريت الجهة الشرقية. عنوان القصيدة: طرياطر وعلي. طرياطر وعلي ودي للخبار، الأرض الشرف زورها عليها سلم، عزيزة عاصمة للملوك خيار، ومن توريت روح لها وتكلم. معروف الرباط في جميع الأقطار ومع جميع الدول هو منسجم. مغربنا محبوب، مغربنا محبوب، تحفظه يا قهار واحفظ مليك نبينا يهتم. ولد الأصل شاب ونفس الأبرار، يدشن ويراقب يعطف ويرحم. شفنا بالعين مشاريع كبار وأكبر طاقة كسبتها برقم، تكوين ومصحات وطريق السيار، ومن فاسل وجدة ترتاح يا فاهم. كذا من فضاء تبعثوا الأشجار، والمرأة حقها راه تسقم، قورة ومدون فين بغيت تختار، وضو تليفون مع الحباب تكلم. شوف العجز عليهم دي الشنبار، استادر وفراشات والأكل منظم، مدون قورة وكذا من دوار، الدشن وتروح للشعب تسلم. وابن مساجد، ابن مساجد للصلاة والقرآن، والأميات حاربت الكل تعلم، يحفظك الله يا ابن الحسان، ومن غيرك شكون في الشعب يخمم. الدشن ملاعب في كل مكان، مركز للشباب فيها كيلتم، يا محبوب الشعب نصرك الرحمن، ولدك المسكين تبني وتقدم. سكن اقتصادي وعالي في البنيان، وبني الصافيح الكل تهدم، يكرم المسكين في شهر الغفران، وجميع المواد في القرى قسم. كذا من جبال واعرة فيها سكان، وفي يامات البرد بفراش كرمهم، أطباء وخزاين مبنية نشان، ومكلف الجيش يدوي ويزمم. الثقافة والتراث وبلاد الأمان، ومن يتعدى حرام سيدي لا يسلم. الحمد لله الحمد لله، المغرب زيان، وشحال من واحد في المعمل خدم. فضل سيدنا ولد الحسان، مازال المغرب بخيرته ينعم، غير الدستور وخطب السلطان، والشعب الكل صوت بنعم. معظم هذا اليوم في ايام الحسان، ونهار خطب قال للصحراء نتقدم، شايب وشباب وزيد النسوان، والروح والارض نغع القدم. الرايه حمراء واكتب القران، ونزور احبابنا نحيو الدم. الشرق وغرب قاموا في امان، للمسيره الخضراء تحزم، شاحنة شحال ومعاهم كيران، ومن مراكش لهيه الكل منظم. طلعت الراية، طلعت الراية أمام العديان، وفي مدينة العيون العدو تفاقم. فضل السادس راه الخريبان، وكذا من مشروع في الصحراء يخدم. يا ربي تحفظ من بعض الجيران، وإلى جارك شين حصل يا فاهم. يشوطن ويقول أنا يا مزيان، للمحتجزين في تيند في طلق السم. أبناء المغرب حاسم فيهم نيشان، والبوليزاريو معاهم سهم. الحكم الذاتي اقترح ولد الحسان، الحل الوحيد من غيره تحرم. وطننا وبلادنا أرض الشجعان، وجميع الدول تساند والدعم. ألف تحية نختم ذي البيان، وحب الوطن ساكن لي في الدم. طلبتك يا إلهي عظيم الشان، ومجلس الأمن بغيتو يتكلم. الصحراء أرضنا داخل الوطن، وفيها مليكنا باقي يحكم. الحكم الذاتي اقترح ولد الحسن، والحل الوحيد من غيره يحشم. كذا من معمل والشارع زيان، وطبع حواد بدوالي وكرم، فرحية توريت برجال ونسوان، وهذا شرف لنا ذا الموسم. خزاين مبنية طبعهم فرسان، وحب المليك في القلب تحتم. خيال وعياد طبعهم شجعان، والبارود من الجعب راه مسقم. وكذا من معهد تكويل الشبان، وطاف راتا فلاحة راه تكرم. طبتك يا إلهي عظيم الشان، وتحفظ مليك نبينا يهتم. السمح معروف من بكري فنان، بلادي بلادي